برحب بكم يا جماعة في فيديو جديد. في الفيديو ده هنشوف ازاي نعمل باب زي كده. باب ينفع مثلا لو المطبخ او للدرج السلم. آه، هو طبعا الهدف الاساسي منه الاطفال بحيث انه متدخلش المطبخ. الباب ده كل يعني يعتبر جاي من بواقي الخشب في الورشة، يعني مش هيكلفك ومش محتاج مجهود كبير. هنديكم المقاسات بتاعت الباب ده وانتوا ايه يعني طبعا المقاس يبقى حسب ايه كل المطبخ اللي عندك حسب بقى مقاس الفتحة والارتفاع. طبعا انا اللي عندي الخشب هنا، ده الخشب ده العرض هنا 3 سنتي. السماكة براحتك بقى بتبتدي من سنتي ونص 2 سنتي. دي السماكة. طبعا بالنسبة للباب ده عندي هنا انا دول القايمين الطول ده ده 87. ده اللي هم القايم من هنا واللي من تحت ده اللي هم 87. دول السقاسات اللي في النص دول عرض طولهم 81. شرايح اللي هي الفايبر دي طبعا هنا متثبت بمسامير، مسامير سنساي مسمار 5 سنتي. مخروم بالدريل في القايم، هنا مش مخروم لها طبعا عشان تمسك معاه. وهنا في زوايا خشب عشان تمسك الطرفين مع بعض. الشرايح الفايبر عندي هحتاج هنا 14 شريحة، 7 من قدام و7 من ورا. السماكة اللي انت يعني السماكة من 6 مللي لغاية 10، دي السماكة. والأطوال أطول وحدة متر و10، وأقصر وحدة دي 83. وتقصوا بالشكل ده اللي هو المثلث. وفي طبعا عندي هنا خشبتين دول عشان يقووا لي اللي من فوق عشان متبقاش ضعيفة. فتكلفته بسيطة جدا بقولكم من بواقي الورشة، يعني انت ممكن تاخد المقاسات دي وتجيبها من الورشة وتعملها مع نفسك. هنشوف التجميع بتاعها ازاي وبعدين التركيب بتاعها. هنشوف هنا التجميع بتاعنا. كل خشبة من القايمين خرمناها 4 خرام بالشنيور عشان تسهل عليه التجميع. وهنيجي هنا بمسمار السنساي 5 سنتي وهنربطه بالدريل، بحيث ان انا نجمع التربيعة اللي هي بتاعت الباب. زي ما انتوا شايفين هنعمل كده في الناحيتين. عاوز تدي مسامير عادي مش مشكلة، بس هو الأقوى المسمار السنساي اللي هو الربط ده أقوى من العادي بكتير. العادي يعني مش كويس في التجميع الحاجة زي كده. ويفضل انت لو كمان هتجمع بغيره، يعني انا دول ربطتهم مسامير بس هي الزوايا هجمعها بالغيره. هاجي هنا في كل زاوية هعمل كده خشبة كده بحيث تمسك الزاويتين مع بعض بالغيرة والدبابيس، بحيث ان الباب بتاعي يبقى كل حتة واحدة ما فيهوش ما بيتحركش. بعدين نيجي للشرايح الفايبر. شرايح الفايبر زي ما قلنا عشان نعمل الشكل المثلث ده هيبقى الأطوال بتاعتهم مختلفة، يعني اللي هي اللي في النص الطول بتاعها 1.10 متر، وكل ما تمشي يمين وشمال هيقل معاك الطول. فأنا جيت خدت المقاس بتاعي اللي في النص، جبت الخشبة اللي في النص دي وحطيته وضقت أعمل على الأطراف كلها طبعا بالغيرة والدبابيس، أو مسامير عادية، مسامير 2 سنتي صنارة أو شيشة عادي برضو. هعمل بقى مسافات ما بين كل وحدة ووحدة، مثلا على حسب اللي عندك انت 9 سنتي 10 سنتي، على حسب المتوفر الخشبات المتوفرين. يعني انا كان من قدام عندي كل ناحية فيها 7 شرايح فايبر زي كده.
هبتدي اقسمهم بالتساوي عشان يعني المنظر يبقى كويس. وهبتدي ادبس ايه كل شريحة، ادبسها في الخشب. هعمل كده من قدام ومن ورا، طبعا نفس المقاسات عشان يبقى خاطر ايه مفيش فروق واضحة ما بينهم. نفس اللي عملته من قدام تعمله بالظبط من الناحية التانية. هنيجي هنا بعد ما خلصت ده كله هنيجي نعمل ايه خشبتين من فوق عشان يمسكوا لي الزوايد بتاعت الفايبر. هي عندي زيادة فوق عشان تبقاش يعني بتتحرك، عاوز اخليها ثابتة. هعمل الخشبتين دول بشكل الهرمي ده كده. هثبتهم واثبت فيهم ايه الواح الفايبر اللي طالعة من فوق زي كده زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما كملت الشرايح بتاعتي كلها هاجي اقص المثلث بتاعي، شكل المثلث. هجيب خشب اعلم عليها وهمسك من اول، اعلم من اول الخشبة، اطول خشبة اللي هي في النص هناخد من نصها بالظبط. هاي زي ما انتوا شايفين نفس العلامات دي. واجي من الناحية التانية نفس الكلام، طرف من الخشبة اللي هناك من هنا ايوه، والطرف التاني على ايه على نص الخشبة اللي هي اطول وحدة فيهم اللي هي في النص. هعلمهم كده واقصهم بالارتق. هنا الباب بتاعي راح يركب هنا. طبعا انا مش هعمل الحلق، مش هعمل حلق فوق وتحت، وجنب هعمل واحد بس هيتثبت هنا في العمود ده كده. هثبته هنا في العمود واثبت مفصلاتي هنا بس. فهنشوف الطريقة بتاعته. عندنا هنا المفصلات اللي تركب النوعية دي المفصلات مفصلة ارو. دي تستحمل ايه تستحمل الباب لانها ثابتة على مفصلتين بس، بحيث ان يبقى فيه مرونة في الفتح والقفل بالنسبة لي. هنيجي هنا نعلم المفصلات. هنجيب المفصلة كده. طبعا دي المفصلة اللي انتهي تركب هنا، هنعلموها كده. طبعا انا النجر ده هنجر على اللي هي في الضرفة بس. هنا كده نجرنا مكان المفصلة، هنربطه كده بمسامير. هنا في الحيطة كده ده الجاي بتاعي. هنا عملت انا 3 خرام في الشنيور، بنت 4 أو 5 عادي. نحط كده نجيب مسمار صلب. طبعا في ناس بتخرم عادي بالهيلت على طول، بس احنا نجرب الطريقة دي. هنجيب كده المسمار. طبعا انا عامل خط هنا ميزان المية،
نجيب كده الميزان كده، احط الميزان هتلاقي الميزان بتاعي مظبوط كده. دي اول مكان. هنبتدي نخرج بالهيلت في الاماكن دي ونركب الفلاشرات ونثبت الحلق بتاعها كده. نبتدي نركب الفلاشرات بتاعتي. ثبتنا كده المسامير بتوعنا، كانت مسامير طبعا كده بقت خلاص حاجة قوية تستحمل أي هباب. هنيجي نثبت بقى نفصل الدكر في الحلق. ونظبطوهم في الفتحة والقفلة كده. بالنسبة لي أنا كويس. هنا هيجي كده على وش الحيطة من برا، فمش هيبقى فيه مشكلة. إلى جانب إن هو أصلا فيه هنا مسافة يعني مثلا حوالي 2 ملي، دي مناسبة جدا بالنسبة لي. في الفتحة والقفلة هتبقى كويسة بحيث إن هو ما يحكش في حاجة قدام. فهنكمل كده لنفصل من تحت ونرجع لكم تاني. كده شكل الباب بعد ما خلصنا. هنيجي هنا نعمله نظام ترباس كده بحيث إن هو يقفل من هنا. ترباس بسيط بس يؤدي الغرض. كده بحيث إن هو ما يفتحش الموضوع. بس كده دي فكرة الباب. نعتذر طبعا عن سوء التصوير، بس احنا أهم حاجة تكون الفكرة وصلت يعني. شكرا.